ثانك يو فيري ماتش. قبل شوي لما كان هون دكتور خالد مهدي وبعتقد دكتور امان بداح، كان في محمد سأل سؤال، قالوا لهم هيدا الحكي كتير حلو بس اعطوني نقطة بداية، اعطوني اتجاه لحتى بلش اشتغل. فهو فعلا بالاخر بدي بلش بقول انه العالم عم يتغير بسرعة مذهلة، وبدون هدف مشترك بيصبح المجتمع مجرد تابع ينهكه الغموض المستقبل ويتحكم به أبداع الآخرين ليشكل له ثقافته وطريقته، طريقة حياته واقتصاده وأسواقه. فبالآخر يعني بدون هدف، وهدف وليد المجتمع نفسه وقياس التطور، من الصعب نقدر نمشي لقدام. ريم عطتني مقولة كتير حلوة، قالت نحن بنعتمد أكثر شيء على قياس الاقتصاد الوطني اللي هو الجي دي بي وبير كابيتا جي دي بي، وبوبي كندي قال مقياس الدخل القومي يقيس كل شيء إلا ما هو مهم قياسه، اللي هو سعادة الإنسان بالآخر. فهون بدنا ندخل بشيء موضوع كتير كتير مهم، إنه إذا عم نحكي نحن عن مؤشر التأثير الاجتماعي حتى نعمل مسطرة موحدة تمكن كل الأطراف المعنية من مؤسسات وأفراد ضمن المجتمع قياس التطور، والتطور قياسه جدا مهم. وإذا بدنا نعرف شو يعني تطور بدنا نعرف الهدف اللي نحن بنتجه له. أهم وظائف هذا المؤشر هو تمكين عناصر المجتمع العمل وتكثيف جهودهم بالمجال يلي بيأثر أكثر شيء على المجتمع ككل وسعادة الإنسان. وبهذا الصدد بدنا نحكي عن قياس عن الأهداف، والقياس الأهداف المعنوية وغير الملموسة التي يمكن من خلالها خلق بيئة تشجع تطوير الأعمال، تحضن الأبداع وتدعم الإثراء الثقافي. عنا 3: منال غنية عن التعريف، فنانة مستقلة. الأخ محمد يلي هو زميل 20 سنة بقطاع المالي والاستثماري، فأرقام، ماثماتكس، MBA، كل الأمور، انجينيرينج، فكل شيء اللي هو يقاس. وعنا يعني الأخت ريم يلي هي المؤسس والرئيس التنفيذي في كامن، حكيتكم قبل وبتعرفوها. وهيدا بده يكون في نقاش ما بين الفن والثقافة إلى حد الأرقام والهندسة، ومن اثنين. فبحب بلش بالأول مع منال. منال، تطوير، إذا فيك تيجي تحكي عن the progress. لما بنحكي عن progress بدنا نبلش بهدف مثالي، تصور لمجتمع مثالي. هون البداية. مساء الخير يا أهل نقاط. التصور، يعني فأنت قاعد تتكلم عن البروجرس يا أخ علي، وهو التطور، والتطور خطوات تبغى توصل إلى رؤية معينة. فأنا برأيي الرؤية المعينة والتطور والأهداف كلها اللي قاعد نتكلم فيها هي بالنهاية تتكلم عن المستقبل. المستقبل حاجة تقريبا تجريدية، يعني الواحد حاليا يتخيلها ولكن مش إحنا اللي حنعيشها، في جيل ثاني حيعيشها. فإحنا قاعدين نتصور مستقبل لجيل غيرنا. فإحنا إذا كنا قاعدين نتصور نوع من التطور، فأنا بتكلم عن الفيجواليزيشن، إنك تتصور المستقبل لجيل مختلف. فعندنا إحنا الأهم ناس اللي هم حيحتضنوا المستقبل اللي إحنا قاعدين نتصوره هم الشباب والأطفال. وحالياً طريقة تفكيرنا في مجتمعاتنا إن الطفل أو الشاب ما عنده عقلانية كافية إنه يعطي لهذه الرؤية، إنه يدخل ويعطينا شيء كلام يساعدنا نتخيل المستقبل اللي هو حيعيش فيه الطفل. وبالنهاية نعمل الأهل هم المسؤولين عن الطفل، فالطفل يتولد ويتربى على رؤية أهله.
فكيف هو حيمكن انه يتصور. فاساس الكلام حقي والحوسه اللي قاعده احوسها ان احنا لازم نكون عندنا نوع من التدريب والتطوير والتفكير والبحث في كيف ان نخلي الاجيال الشابه والصغيره تتخيل. imagining your future. I think هذه لما يكون هذا السكيل سيت موجوده عند الشباب ممكن نقدر نتكلم عن المستقبل التجريدي اللي احنا نحاول ان نبعث فيها شوي من السعاده ومن الفن وان نقيسه حتى. شكرا. ريم. أنا أكتر شيء بتطلع فيه إنه لو كيف بدنا عشان نعرف نقيس البروجرس تبعنا بدنا نقرر شو هي الديفينيشن للبروجرس. هل هي سوشيال انوفيشن، والسوشيال انوفيشن لأي هدف؟ أنا بالنسبة إلي البروجرس، الديفينيشن تبعت البروجرس هو إنه زي ما حكيت لكم قبل إنه إحنا نكون منصة أو بيئة تقدر تساعد أي بني آدم ليوصل للأهداف تبعته حتى لو اتفقنا معها أو لا. فإحنا لو بدي أقيس التطور بحب إنه المقياس يكون قدرتنا على الوصول لأهدافنا. عنا التولز، عنا السكيلز، عنا الريسورسز، عارفين حتى لو ما عندنا الريسورسز كيف نوصل للريسورسز اللي بنحتاجها لنوصل من بوينت A لبوينت B. شو ما كان بوينت B، يعني يمكن البوينت B تبع الشركة يكون to be inclusive of people with disabilities. ممكن البوينت B تبع الشركة يكون إنه أشتغل at the base of the pyramid. ممكن، فهي إني ما أحدد للشركة أو للفرد شو مستقبله لازم يكون، بس بدي أقيس قديه هو عنده access للأدوات اللي محتاجها ليوصل لهدفه. فهذا أنا برأيي أهم شيء نقدر نقيسه. أخ محمد. أنا أكمل كلام منال. بالنسبة لي المجتمع يفقد الكريتيكال ثينكينج ودعم الكريتيكال ثينكينج. الأمر الثاني اللي ودي أشوفه يعني كفيجن، المؤسسات والشركات تدعم وتكون حاضنة للإبداع. في الوقت الحالي احنا قاعد نشوف زيادة في ساعات العمل، زيادة في النظم، وزيادة في اللوائح والريكوايرمنت. الطبقة الوسطى في أغلب دول العالم قاعد تنسحق في الفترة الحالية آخر 10 سنوات، والسبب إن زيادة الريكوايرمنت عشان إنك أنت تفتح بزنس. فشو اللي قاعد يصير؟ اللي قاعد يصير إن هذا الشخص يضطر إنه يشتغل في كوبريشن، الإبداع يختفي. بالبيج كوبريشن أنت عبارة عن بيج ماشين، you are an input that has to have an output. مجال إنك أنت تأخذ الفكرة اللي عندك ما هي موجودة. فاليوم الرأسمالية اللي موجودة عندنا رأسمالية مجردة بحتة، تحتاج أن يكون فيها نوع من التطعيم حق المكونات اللي تدعم المجتمع. واليوم أنا أشكر نقاط وأشكر حصة والفريق العمل اللي نظم هذا الموضوع we took an idea from last year to bring it to life يعني this year. فأنا أدعم هذا الموضوع. سوري كان بعيد. حسب استاتيك الخبريه. بس انا بعتقد التطور فعلا يعني بالاخر التطور هو كنا عم نسال حالنا انه نتوقع كمجتمع ككل انه بكره يكون افضل من اليوم بشكل جدا مبسط، افضل بالسعاده، افضل والسعاده هي the economic independence، الاستقلاليه الاقتصاديه. الاستقلاليه الاقتصاديه يعني إذا واحد عنده مهنة ولا مهرة يعني ماهر بشيء يقدر يلاقي رديفه يقدر يتعامل معه ويتبادلوا هالخدمات، يعني يقدر يوصل للمعلومة وين مطلوبة خدماته وكيف ممكن يجهز حاله ويدرب حاله ليوصل لهونيك. الدراسة، بناء المهارات، الحرية، يعني كل في عنا أمور جداً inclusive يلي هي ما لها علاقة بالجي دي بي. ونحن اليوم لما بكون عنا سياسة دولة تنبني حوالي هيدي المؤشرات،
إذا اليوم أنا بدي أجي أحكي بأنه بكرة أفضل من اليوم، إن كان من ناحية الفن ولا من ناحية الثقافة ولا من ناحية الأسواق المالية ولا غيره، مين هن المعنيين بالهمر يلي ممكن نرجع لأصل الاندكس؟ الاندكس لازم يكون وليد البلد، لازم يكون يتناغم مع ثقافتنا ومع أهدافنا نحن وبس. في بالآخر أفراد ممكن يشتغلوا عليه لحتى يطوروه. يعني عم نحكي نحن في حيكون في نوع من ال work، يعني work شو اسمه an effort sponsored by Zain I think to come up with certain ideas. فمين هن العوامل اليوم، مين هن المعنيين بالأمر اللي ممكن يبنوا هذا الاندكس؟ ايه you're still in the same order man. نمشي نفس ايه النظام. ايه فانت الحين اول شيء انا حاخذ كل الكلمات اللي استخدمتها وبتكلم فيها بطريقه مستقله. انت قاعد تتكلم عن المقياس، قياس، نعم، والقياس هذا المفروض يوصلنا الى هدف اللي هو المستقبل الفظيع اللي احنا قاعدين نتخيله، اللي مليان ناس سعيده ليش لا؟ وهيلثي وانفايرمنت ما فيها بولوشن وهالاشياء ممكن. فهذا تخيل. أما بالنسبة للقياس إنه يوصلنا لهذا الشيء، أنا من ناحية الارت والكلتشر الفن عندي تقريبا أفكار مختلفة، لأن مشكلة الفن والمجتمعات حقتنا إنها تحتضن الفن احتضان بذمة، يعني إن هذا الشيء من غيره إحنا مش هنتطور، مش موجود. ليش؟ لأن مو قادرين يقيسونه، ما يقدرون يقيسون ايش فائدة الفن، ايش فائدة التراث. اوكي التراث يعطينا شوية ايدنتيتي ونطالع للوراء، احنا نبغى نتكلم عن المستقبل، على القدام. واذا انت ما تقدر تقيس الشيء معناته انت ما تفهمه، معناته مش لازم. وهذا هو اساس مشكلتنا، الهوس بالقياس. هذا رأيي انا. بالنسبة للاندكس اللي هو اليوم قاعد نتكلم فيه، انا برأيي بالارت it does not exist. It's much more. أهلاً وسهلاً. فإذا بتحاول تركب هذه القوانين اللي هي تتبع للأسواق المالية، اللي تتبع للمؤسسات التجارية أو المؤسسات الغير ربحية أو كل هالأشياء، هذه لها القياسات تمشي عليها، لأن لها أشياء تنعد، دخل، عدد ناس، إيش كثر منتج أنتجه. أما بالنسبة للفن إنه إيش حرك الإنسان بداخله، ايش ال10 سنين اللي انا امر قدام عمل فني قدام بيتي الحين اعتبره جزء من حياتي، هذا كيف تقيسه؟ ما له قياس. ولكن لازم يكون عندنا فيث، ايمان بالفن والفنانين، لان الفن مو بشيء كذا جاي من الهواء. الفنان هو اللي انتج الفن، اللي هو حيساعدنا ان شاء الله نتخيل المستقبل. حلو، نايس. أنا بدي أروح. في عندي بس تعقيب صغير على السؤال. إحنا لما بنحكي، أنا برأيي إنه مش بس السعادة للمجتمع، هي إحنا بنسميها كمان السلف سفيشنسي، هو الاكتفاء الذاتي، هو قدرتنا على مواجهة ضغوطات الحياة. برجع بحكي البرين ساينس بيقولنا إنه إذا إحنا عم منعيش كل يوم تحت بريشر كرونيك ستريس، ما بنقدر نستخدم السكيلز اللي بتقدر تخلينا نكتفي ذاتيا. ما المناهج ما عم بتعلمنا الأشياء المهمة اللي بحياتنا، كيف ندخر مصارينا، كيف نسد ديوننا، كيف نتعامل مع البريشرز اوف لايف، وهاي أشياء لازم نقيسها. كيف نتعامل مع ضغوطات العمل والورك لايف بالانس، ولا كيف نتعامل مع ضغوطات العائلة. هاي كلها من المؤشرات المهمة اللي لازم نطلع عليها، ومن الأشياء اللي مناهجنا التعليمية لازم ندربنا عليها. الجزء الثاني للستيك هولدرز والقياس، أنا واحدة من الناس اللي مؤمنة إنه القياس هو إشي subjective. فكان واحد من الأسئلة اللي حكينا فيها اليوم
في مثلا هلا طريقه جديده للقياس اسمها social return on investment. هاي عم بيقولوا لنا انه حتى الانتانجبل بنقدر نحط عليه دولار فاليو اماونت. فمثلا احنا عم نشتغل بالرياضه، قالوا لنا انه في مؤسسه بالامارات قالت طبقا لشغلها على كل دولار بنصرف بالرياضه بيساوي $3 وفر بالهيلث كير، لأنه الرياضة preventative للكرونيك ديزيزز وإلى آخره. فحتى الأشياء اللي إحنا مفكرين إنه ما بنقدر نقيسها هلأ صار في frameworks جديدة وطرق جديدة لنقيسها. بدي أعطي مثال بسيط أعطيته اليوم لحصة. واحد من التمارين اللي بنعملها مثلا it's called evaluation game. بنيجي بنطلب من البني آدم اللي قدامنا يقولنا شو الأهم 5 أشياء بيعملها بحياته، من الأكل للسكن للسفر للقراءة، وقديه بيصرف على كل وحدة فيها في السنة، ويحطها بأوردر of priority moral priority، مش related to the money، moral priority، إنه أنا شو أكتر شيء بغذي لي روحي أو بالنسبة لي مهم. ولتس سي إني أنا بدي أقيس your level of confidence بعد a training program، فبقول لك طب وين من هذه الليست of priorities بتحطي الكونفيدنس؟ قبل الأكل، بين الأكل والسفر، بين السفر والكتب؟ as your own personal priority. It's a subjective thing. And then the average of that would be what you would put as a dollar value amount. هلا it's flawed as a system. أنا ما بقولش it's 100% right. I do say it's flawed, but the idea behind it is it's subjective. إحنا بنقدر نقول بديش أحكي سياسي، بس مثلا كل حكوماتنا بتقول إنه إحنا كتير سعداء بس أنا مش شايفة يعني هي بالآخر مفروض رأي المجتمع، رأي الناس، مش جاي كمان مرة من فوق، هي من الأفراد ومن المجتمع. أأيدك، لأن أنا ضد أن هذا العمل يبتدي من توب داون أبروتش. اليوم هذا العمل لازم يكون له ايدنتيتي، والايدنتيتي جت تيستد، ويصير فيها نوع من الريفيو مرة مرتين. في شغلات very subjective intangible we cannot measure it. فالممارسة وطريقة شلون احنا نطالع العمل والانديكيتر هي جدا مهمة. احنا طريقتنا بالكويت دائما من يصير في انيشيتيف على طول طرنا للمشرع، طلعنا قانون ومشينا. الطريقة هذه خطأ لو نمشي فيها اليوم. احنا المستهلك، واحنا اللي ننجح، واحنا اللي نسقط. اي service provider or a product someone who basically ما يساعد المجتمع ولا يدعمه، it's a scorecard راح يكون بيدك وموبايلك، راح تعرف بالضبط شلون هذا الشخص او هذا الانتيتي قاعد يتعامل معك. فمن المهم جدا ان نركز على اليوزر rather than different stakeholders. والadaptability it's very easy. اذا احنا هني اللي بالقاعه دعمنا الموضوع definitely الناس راح تجيكم. انا I'm 100% sure، لان يعني الناس فيها حب وشغف ان تدعم الشيء اللي يرجع لها بفائده. فالستاتستيك اللي عرضوه الجماعه في استراتيجي اند كو قبل شوي 94 or 95% كانت من الميلينيالز كلهم يأيدون هالشغله. 91 almost the vast majority. فمعناته انت اليوم لما تطرح شغله معينه وتشوف قياسها الى حد ما، واجين انا اتفق معاك مو كل شيء يعني is tangible. اسهل شغلي كاش ان كاش اوت ما فيها يعني سهله بسيطه تقرينها ولا حاطين لها بيان دخل بعد. انتم بالنسبه لكم الوضع مختلف. بالنسبه لكم يعني how do you measure happiness, how do you measure satisfaction.
في طرق later on when we go in this discussion I'll tell you basically there are methods يعني to make it close but not that close again it's still في debate بالموضوع وهذا الحلو بشيء نفس الاندكس because it's an evolving basically idea and it's an evolving يعني فكرة ما بين الانتيتي والمستهلك والمودريتر اللي قاعد بالنص who's making sure he's the custodian he's making sure that it passes through هذا يعني in a nutshell أنا أقول stakeholder part of it. To sum it up, every single Kuwaiti citizen is a stakeholder. I agree. طيب منال. I want to differentiate something. أنا هون ما بدي أقيس شو دور الثقافة والفن. يا منتفق إنه مهم يا منتفق إنه منه مهم. بالآخر. أنا بالنسبة لإلي بعتقد مش في اتفاق إنه مهم، بعتقد البرهان. أنا بتذكر كنت رح أمشي بحديقة الشهيد قبل ما تكون حديقة الشهيد كنا 5 نمشي فيها. غيروها، اليوم ما فيك تصفي سيارتك. اليوم عالم عملوا الشيخ جابر الأحمد سنتر. أنا أكيد إنه بعد سنة حتغير كتير أمور. الإفادة منها تقاس، بس نحن بالآخر بدنا نحدد هدفنا بالمجتمع. بالنسبة لي إذا التقينا إنه الهدف بالمجتمع هو تحسين حياة الإنسان بهالحياة improving the life، أما أنا بعتقد في أشياء مسلمات مثل الثقافة إنه مهمة، مثل الفن إنه مهم. أنا بدي أرجع شوي لورا. شو هي العوامل اللي أنا بقدر قيسها اللي بقول عنها إن وجدت ضمن المجتمع حتخلق مجتمع مبدع ومشجع للفن والثقافة. وأنا بعتقد من المسلمات إنه نقول إنه الثقافة بتجيب السعادة والفن بيجيب السعادة وit refines the soul، ما في شك. بس شو هي هالمقومات؟ ما ضروري نقيس قديش مهمة الثقافة، بس كيف بدنا نوصل لهونيك؟ نرجع مرة ثانية أنا أول وحدة أجاوب. أوكي. خلاص الميكروفون بإيدي ما في حل. أنا معك أخ علي إن الموضوع لازم في طريقة إن نتأكد إننا نتطور، إن نمشي بخطوات. وهذه الخطوة الأولى عشان توصل الخطوة الثانية لازم يكون عندك أهداف وأشياء تعمل لها تك إن I did it. نمشي. هذه الأشياء فشلنا فيها ما نمشي. أنا كلامي الحين وطريقة تفكيري إن مين بيمسك هذا القياس؟ مين هذا الشخص اللي حيتحكم ويقول هذا الفن مقبول في مجتمعنا وهذا الفن غير مقبول؟ وهنا تكمن المشكلة، وتكمن إن ممكن إحنا نوصل إلى مرحلة إن الفن اللي يطلع من الكويت ويطلع من السعودية ومن قطر والإمارات وعمان الخليج حيكون شكل واحد موحد بلغة واحدة، لأن المقياس اجبروه يكون موحد. فإذا أنتم في الكويت قلتوا خلاص حنقيس كل الكرياتيفيتي اللي في بلدنا بمقياس هذه السيستم واخترعناها وهي مضبوطة، هذا الخطأ. النتيجة حتكون غلط. أنا معك يا أخي محمد من ناحية إن القياس أو عامة رئيس السيستم هذه هو المجتمع، ونرجع للمجتمع وإيش يطلب والمجتمع إيش يعطي. فهو هذا هو الأساس. وبعدين الشخص اللي هو الشخص أو هي السيستم مفروض تتجاوب مع المجتمع. المجتمع هو البوس، هو الستيك هولدر، هم عيالهم اللي بيكونون الجيل المستقبل، مش السيستم ومش رئيس السيستم. Very clear. احنا لو نطالع بشكل عام السوشيال امباكت بدول مختلف، يعني خلينا نقول تقدمها من ناحيه سواء نتكلم سوق مال اقتصاديه من عدمه. بالكويت احنا ما نحتاج شلتر ولا نحتاج اكسس تو كلين ووتر، احنا معدين هذه المرحله. احنا نحتاج جهه ما
تفتح باب الاوبورتونيتي امام هذا الشباب اللي موجود هنا. وهذه المشكله اللي موجوده عندنا اليوم، احنا الاوبورتونيتي مفقوده. ف how do we push through هالشركات والمؤسسات ان احنا نضغط عليهم بطريقه اجتماعيه ان they have to support some points علشان يفتحون باب الانوفيشن، يفتحون باب العمل. يعني بقول لك واحده من الشغلات يعني العوامل اللي المفروض انه بشكل عام مو شرط تنطبق على كل القطاعات، كل قطاع مختلف عن الاخر. موضوع الدعم المادي للمشاريع الصغيره، دعم مشاريع التدريب اللي هي increase of knowledge bites، مبدا تكافؤ الفرص بين الجنسين، موضوع اللي هو الاهتمام بالبيئه المسانده للعمل وهي الاسره family friendly environment، موضوع الاهتمام برضاء الموظفين. انا بس بقول لك شغله بسيطه صارت في دراسه اعدتها وورتون سكول يونيفرسيتي اوف بنسلفانيا في 2009. خلصت الدراسه الى ان الشركات اللي تستثمر في الهيومن كابيتال ودعم هذا المجال كان لها ريتيرن 4% سنويا اكثر من البنش مارك. احنا بلغه الارقام نسميها الالفا اللي هي فوق المعدل البنش مارك، قاعد تطلع كل سنه 4%. واكدت ايضا هذه الدراسه على ان في positive correlation an extreme positive correlation ما بين يعني الامبلوي ساتسفاكشن، وهذا مثل مو شرط ان كل شيء مرتبط بالموظفين، بس احنا اساس يعني نشوف something that is intangible، مع البوزيتيف ريتيرن اون shareholders equity. الموظف اللي صار مرتاح او الشخص اللي صار مرتاح يقدر يوقع عقد جديد، يقدر يصير له براءة اختراع، يقدر يسوي برودكت جديد، يقدر يعطي حتى بوزيتيف ايمج حق الشركه من الكفرج مال الاناليست. هذا بشكل عام. بس we have to do a reality check الحين. اسواق المال طماعه و they are very greedy، ودائما ينظرون الى هذا العمل في البدايه ككوست. الكل يعني انا متاكد لو تبطلون وتشوفون شنو كتب عن جوجل وامازون وابل في البدايه، وانه شنو كانوا يسوون، يصرفون على الهيومن كابيتال، اليوم هم متسيدين الكره الارضيه بالماركت كاب، بالقيمه. ليش؟ لان الشخص ارتاح وصار في مجال انه يبدع ويعطي يعني من نفسه. هذه هناك شغلات نقدر نقيسها وهناك شغلات نقدر نقرب من قياسها، لكن انا اتفق معاك again it's not possible to do everything bits and pieces. بس we have to do an initiative to push إن ما تصير cash in cash out. There has to be something in between. Reem, can I ask you, because it goes directly in your domain. حكينا نحن عن failure event. We don't want this to be a failure event. How do you see this index moving forward? Owner محمد قال الأونر المالك تبعه المجتمع، منال قالت أول وآخر هو المجتمع مالك تبعه، فبالآخر نقاط إذا كاستوديان مؤتمنة عليه. ف how do you see it in order for it not to die حتى ما يموت أما ما ينتهي على فشل؟ I don't think إنه it would die, it's just being born. لا أنا بالعكس، أنا كتير فخورة إنه عم نشهد أول صياغة مشتركة لاندكس بيقيس الانتانجبل، بيقيس السوشيال امباكت والانوفيشن بالكويت. فأنا يعني إذا حكينا إذا بدنا نعمل تغيير على المستوى الوطني، رقم واحد هو إنه يكون عنا أجندة مشتركة وأهداف مشتركة وصياغتنا لإلها تكون مشتركة، ورقم اثنين إنه نقيسها بنفس الطريقة. فأنا بالنسبة إلي الاندكس هذا هو أول خطوة إنه إحنا نشتغل فعلياً لتغيير. يعني هو الكولكتيف امباكت لما بنحكي عنه as a framework، هو إذا بدنا نحدث تغيير على المستوى الوطني لأكثر من 10% community wide metric، يعني it's that precise. فهاي أول خطوة إحنا بنخطوها، وI think ولأني بعرف إنه الاندكس بيتم تطويره مع all the stakeholders
وفي quite a bit of workshops planned لسنة 2018 ولا 2019. واكيد انه نقاط وستراتيجي and our custodians because at the end of the day ما في شيء واللي هذا حكينا فيه. it's not a screenshot, it's dynamic, it's participatory, it's a live document بيضلوا يتغير لأنه أهدافنا رح تضلها تتغير. بيكون شيء كتير محزن لو أهدافنا بتضلها زي ما هي اليوم من هون ل5 سنين ما غيرناها، معناته ما تطورنا. فيمكن من الأشياء اللي لازم نقيسها قد إيه عم نغير بالاندكس تبعنا عشان نشوف قد إيه إحنا فعلياً عم نطور أهدافنا ومنطور وين ما بدنا نوصل. وكيم عم بيقول لي إنه خلاص إيه وبدنا ناخد سؤالات. مساء الخير، مشكورين. very interesting talk. اليوم الصبح تكلم الأستاذ بدر الخرافي عن شلون the satisfaction or happiness of the employees in general, kind of in the world, contributes to truly higher GDPs. And أستاذ محمد أنت تفضلت وقلت نفس الشيء إن شلون Wharton released a study talking about how the individual employee satisfaction leads to higher productivity. And then we heard from Dr. Amani Labdah, who talked about how an instance in Kuwaiti modern history, الغزو، كثر أثر على حاضرنا with the fact in modern young generations of Kuwaitis have a huge identity crisis لأن there wasn't enough, and I quote, time to heal, or there wasn't healing time. And then we heard from Ms. Reem that you know, the interesting thing when you look at an organization is that an employee won't truly understand the impact of missing an email or anything really in the workspace if he himself or she herself in their own individual life contexts are not organized or they're not committed. Or you talked about personal values, and I think what's interesting here is we're looking at the intangible and how a lot of these things that what connects between a lot of these things is the fact that there's a lot of intangible kind of factors that impact the tangible. But at the same time, what's interesting to see is the fact that, you know, we try to assess and we constantly complain across, you know, in our generation, we keep throwing the blame on someone else. There's always a blame game going across. But at the end of the day, what I want to ask is really the question on top of the board: where should we be shifting our attention, time, and money? Like, what should we be doing to facilitate this change on a personal level? And that's what I wanted to say was most interesting, is the fact that the micro has so much impact in the macro. So when we talk about government, and you were talking about how you didn't like the idea of, you know, a top-down kind of system, how do we in fact end up impacting the micro on individual levels so that we can impact the micro? وبالموبايل مالك تسوي سكان على برودكت ويطلع لك سكور كارد، اسم الشركة، عدد الامبلويز، ونقاط لها خلينا نقول سكور معين، ايش كثر تدعم المجتمع، ايش كثر تدعم السمول بزنسز، فيها خلينا نقول بوليسي علشان الايكوال باي بتوين تو جندرز، وهالمجرة. وتصير انت من خلال هذا الاب تتواصل مع الشركة حتى لو ما تشتري البرودكت مالها، تتواصل معاها ويصير اجين في كاستوديان بالنص يشاهد هذا النوع من الانتراكشن. انت قاعد تشجعها، انت قاعد تقول لها I like your product, I like your يعني the way you're going. However أنا عندي هالكومنتس هذه 1 2 3. Now I might disagree a little bit مع إخواننا في strategy عندكم. الكومباني shouldn't يعني interfere بالسكور مالها. They can challenge it definitely, and that's دور الكوميتي اللي it maintains the index itself. إنه is this challenge يعني خلينا نقول valuable و valid or not. لأن عادة التنز إن عندنا هني في منطقتنا دائما الشركات بتحط سكور 8 out of 10 9 out of 10 وتلقى يمكن الوضع ما هو حقيقي. أنا بس في نقطة أبي أذكرها
في misconceptions عندنا بشكل عام على طريقة إن how we gear people و humans into big machines. اليونان ثالث أكثر دولة بالOECD organization، عدد ساعات العمل فيها يعني per day or per week or per annum. والبلد مفلسة الكل يعلم. هولندا عدد ساعات العمل فيها on average is 5.8 29 hours per week. ف increasing more policy, more enforcing, more doesn't mean you get a better result. لذلك this initiative is extremely important وايد مهم حتى لو ما قدرنا to quantify things. We can get to a certain يعني خلينا نقول common ground، بس let's kick start this project. لأن اليوم تدخل شركة شركتين ثلاث أربع، وموضوع السايز whether the company is huge ولا company is small, it's an SME ولا large, this has to be discussed later on into the committee itself. ليش؟ لأن is it going to be a unified weighting? Is it going to be a pro rata كل شركة وعلى حسب يعني الكابيتال مالها وعملها، or is it going to be only on size? I hope it's not on size. هي الأفرت by itself. ف يعني هذه الفكرة يعني بشكل عام. يعني أتمنى أكون أجبت على سؤالك. I think there is a question over there that I want to take. I want to answer, to complete what Muhammad said. Very simply, if we agree on a common objective and common values, you'd be surprised how very quickly the micro starts serving the macro and people's behaviors changes. Very, very quickly in a corporation, in a society, or wherever we go. Well, thank you very much.